هو الله يحفظك، الله يعطيك الخير. الحمد لله، اللهم لك الحمد. يلقى صحته يحمد الله. الله يسهل عليك، ما تطولش عليا الطريق، الله يسهل عليك اوليدي رانا معاك. لا راه هي هذيك الطريق دابا، انت غادا المحطة راه هي هذيك الطريق، حطوه في القرعة وكمل بك صافي، ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل. عندي هاد 400 ريال، الله يجعل ربي يستر لي اللي عندي. صافي انا نوصلك، انا نوصلك حتى تما المحطة صافي، ما كاين حتى مشكل. عطاك صحيح، عطا لي واحد السيد دابا الله يرحم لك الوالدين. هاني ما كاين حتى مشكل، نوصلوك حتى المحطة ان شاء الله. يعطيك صحيحتك اوليدي وخليك رزقك على خير. امين يا ربي، امين يا ربي يا ربي. الله يخليك، هذيك السيد هذيك الشيء عطاتك راه ماشي 400، راه 4000 ريال، راه 200 درهم. لا عطاتني 400. لا راه الغلط كيوقع، انت ماشي قاصد شي حاجة. لا سيدي عطاتك 4000 ريال. شريف عطاتني 400. طيب عطاتني 400. شريف راه ما كنضحكش انا، راه تنهضر معاك انا، راه ما يمكنش غنتجرأ عليك. شريف الله يكثر خيرك، راه عطاتك 4000 ريال، 4000 ريال اللي عطيتيها لها. شحال عطيتينا الشريف؟ وليدي ما عرفتهاش انا، عطا لي واحد السيد. شحال عطيتيني؟ شحال عطيتيني؟ 400 ريال. اسمع، قال لي كيفاش تركبي في الطاكسي. والله تعطاتك 4000، قسما بالله تعطاتك 4000 ريال. انا كنقول 400 سيدي، كتقول انت بوحدك كتقول لي 4000. انا راه شتا بعيني 4000، واخا تجي امي تنوض من القبر ما غاديش خويا. شريف 4000 ريال اللي عطاتني 400، الله يهديك اصاحبي، عطاتني 400 حتى ما كان صاحبي. هذا مالو دابا انت باغي تشري الصداع انا وياه ولا ما شنو؟ غتنزل دابا حق قرعه وتخليني المشاكل انا؟ اش غدير لك هذيك 4000؟ اش تخليني المشاكل؟ دابا هذيك 4000 اش غدير لك؟ راه عطاتني 400 الشريف. تنعل الشيطان الله يرحم لك الوالدين صاحبي، راه عطاتني 400. عطيت السيدة ديالها واش 4000 ريال بغيت ترد 400. والله يجازيك بخير، حشومه صاحبي والله يديك. زعما السمعة ديالكم في العلالي مالين الطاكسي، الله يعمر لكم الدار. ناس اخويا غادي دير هذا الغلط هذا، انا راه شفت بعيني اخويا 4000 تتماطات لك، السيدة كتقول لك راه عطا ليا واحد السيد والنظر عندي قليل. والله يجازيك بخير. راه تقدر تكون في هذيك اللحظة داز شي حاجة في عين فاش تبان لك 4000 ريال تلصقها فيا انا. اشنو هي؟ واش انا كنبان لك واكل الفانيد؟ الله يهديك، والله يرحم لك الوالدين. عطي السيدة الصرف ديالها، عرفتي اش غدير؟ اش غيجيك مليح؟ عطي السيدة الصرف ديالها وعطيها هذيك 200 درهم ديالها، انا غنعطيك 1000 ريال من عندي وغنخلص لها هاد الكورسه ديالها. مزيانه؟ لا ما مزياناش، لا ما مزياناش. تقلع عز وجل. شي حاجة ماشي ديالي انا، راه لا هادشي اللي كدير به راه ما خدامش. الا déjà نجحات لك هاد المسالة هادي مع وحدين اخرين، راه الناس ماشي بحال بحال. الله يكثر خيرك، عطيها 4000 ريال ديالها، عطيها سيدي 4000 ريال ديالها. غتقول لي غنبقى شريف الا عطيتيها 4000 ديالها. ما غنبقاش شريف، انا ماشي شريف الا صمكت، الا بقيت ساكت. شفت 4000 وانت باغي ترد لها الصرف ديال 400 ربما، ولا لا شاط لا شي صرف من 400. الله يجازيك خويا، تعطيها خويا ديالها. واش انت راه بغيت تعطيها ديالها؟ والله ما نتفك معاك انا اليوم. شوف اخويا، راه ربي فوق منا، الصداع غيتشرى هذاك اللي غيظلم. انا لا ظلمتك، انا اللي غيتشرى ليا الصداع. الله يرحم لك الوالدين، عطيها ديالها، عطيها رزقها. واش السيدة عطاتك 4000 حدايا انا كنشوف، وانت كتقول لي 400. دابا راه كنخليك دابا داوي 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 داوي. راه واش شريف، راه انت كنتي بلاصتها غندافع عليك. هذه خاصها تدخل لك لدماغك هذه المسالة هذه. ما تدافع عليا، ما تدافع عليك، انا كندافع على راسي. واش شريف، عطيها ديالها، عطيها ديالها ولا دور الكوميساريه. راه والله ما غنتفاك معاك انا، راه ما عندي ما يدار. والله ما نتفاك معاك بالله. بغيت تنوض لي فتنة، انا ما عندي ما يدار مع بحالك انت. الا كان بحالك انت نقاديهم، نتحاربوا معاهم. راه هادشي راه ماشي معقول هادشي اخويا. وصاحبي كنت غادي واش انا شوف اسمعني نقول لك واحد الكلمة. راه ربي راه ماشي غير هكاك خلقنا، راه انا راه ماشي غير صدفة ركبت معاك في الطاكسي، راه ربي بغاني نفضحك باش نتايا تراجع على هادشي اللي كدير وتقنع بالطريف الخبز اللي قسم لك الله في الطوموبيل. عطيك السيدة ديالها. كدير الحديث. خويا الله يرحم لك الوالدين. ما ديرش على داري انا الشيخ. خويا الله يرحم الوالدين. اقرب commissariat دور لا ولا غنتحك معاك. خويا معاك السيبه. ما تحك معاك. نزل اخويا سبحان الله يسهل عليك وخليك. ولا لا راك عطيتي 20000 فرانك ماشي 20 درهم. وليدي ما عرفتش شحال انا عطيت. ايوا راه هو دابا هات يلا شوف. محسن ما عرفتش. هو خويا انا راه شفت بعيني. راه عطيتيها 200 درهم، هذا راه ما عرفت بغي ما عرفتش شنو هو. خويا انا شفت بعيني انا. شفتي بعينك. وعيب كاع نقول هاد خو كلمة خويا. قلت لي دابا جمعتي السيدة وطويتها ب 4000 ريال باغي تردها 400، محشومه عليك. اش غتقول الله؟ اش غتقول الله؟ غنبقاو فيها خالدين. خويا دور ال commissariat يا دابا، يا اما اعطيني شي بلاصة هنا. هو هذا ما عرفت شنو هو station ولا ما عرفت شنو هو هذا، نشاهد ولا كاد الناس هادو. بلاتي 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 اخويا، بلاتي بلاتي. وحنا حاضرين، هادشي حاضرين وتنشوفوا وتنسمعوا، والسيد بغى ما فهمتش، بغى يمسح السبوره بحال ما كاينه حتى حاجة. تقلع عز وجل خويا. راه كنقول لك انا راه عطاتني 20 درهم بلا ما خويا. عطيت السيدة ديالها راه 4000 ريال، شفتها بعيني انا، شفت 200 درهم تتماطات لك، والسيدة كتقول لك مد ليا واحد. وتقلع عز وجل، وكتشوف النظر مسكينه ما عندهاش حتى النظر مسكينه. وتقلع تقلع، راه ما غنتفاكش معاك اليوم انا، اقسم بالله لا تفاكيت معاك. علاش ما تفاكش معاك؟ اقسم بالله ما نتفاك معاك، والله لا طلع واحد هنا. علاش وانت غتنزل بحالك؟ والله لا خدمتي، غتنزل بحالك انت، اقسم بالله لا خدمتي. شريف اقسم بالله لا خدمتي. شوف نقول لك كلمة تبازي في دماغي، الله يرحم لك والديك. انا كنهضر معاك، عطي السيدة ديالها دور الكوميساريه خويا، غير الله يسهل عليك. دور عند هذوك الناس، هما اللي غادي يحكموا علينا، هذوك الناس مكلفين بينا غيحكموا علينا. واش انا شفت 4000 خويا؟ راك شي بلاصة انت غنحكم لك. انا عندي 20 درهم، هي كتقول عطيني 20 درهم انت بوحدك، انا انت بوحدك. واش شريف ما بغينا غلط شريف، انا ماشي من ذاك النوع اللي غادي يكون حاضر وغتضيع الحقوق. والله ما نتفك معاك حتى تعطيها ديالها. شريف والسيدة مرا ما عندهاش حتى منين تجيب مسكينه الفلوس. قالت لك السيد عطاه. خويا الله يجازيك بخير، هما غيوقفوا رجال الامن. انا راه والله ما نتفك معاك حتى تعطيها 4000 ريال ديالها. هما رجال الامن. اش بغا دير دابا السيد دابا تهلل وتجمع لي الجوخه ولا شنو؟ شريف عطاتك 4000 ريال حدايا، انا تنشوف فيها، وقالت لك راه كادر 400، السيد عطاها ليا، يعني راه باين الحساب. تقلع عز وجل، خاف الله صاحبي، خاف الله صاحبي، كون راجل صاحبي، حشومه عليك اصاحبي، ما عندهاش حتى منين تجيب اصاحبي. شنو تبغى دير فاش ما تعرفش معايا انت؟ لا خويا انا شوف خويا انا والله انا لا انت لا غيرك، والله ما نتفك مع الظالم بالله اللي قسم ولزم، والله ما نتفك مع الظالم. والسيدة حدايا عباد الله، واش انت غتقول عليا شمات؟ انا حضرت راسي ومشيت، تقول شو على مروكي. تقلع عز وجل، وانت عارف المغاربة الرجال والشهامه. راه بالفعل، راه بالفعل الا نزلتي ما درتيهاش غنقول شتا شمات. صاحبي صاحبي، هادشي علاش غنقول شتا شمات. واغلب على شيطانك، الله يرحم الوالدين. والله ما نوصل معاك شي مواصل اخويا على كون ما كانش الحق. صافي الله يرحم الوالدين اخويا. صحفية عطاتني 200 درهم بالفعل، عطاتني 200 درهم. بنادم يخاف الله اخويا، الله يرحم الوالدين اخويا. راه سبيطار عمرك تشوفو، اقسم بالله ما تشوف سبيطار. الله يحفظك، شي لا كريدي الحلال والله ما تشوف سبيطار. صافي الله يحفظك. غادي امن بهذه المسالة هذه. شوف الكاميرا، شوف الكاميرا، شوف الكاميرا فيك شي شي ما قلب هذا درهم. حشومه عليكم اصاحبي، والله الا حشومه. حركتي والله خويا، حركتي. والله الا عيب عليكم بالله. الشريفة وانت زعما واحد الانسانة زعما. اسمح لي يا وليدي. انا راه كنشوفك واقع لك هذا المشكل، كتشوف امي راه كتبان ليا اقسم بالله الكنازه هي كتبان ليا. راك عارفه انت المغاربة راه كيوصلوا حتى للامهات، حيت ولدونا العيالات كيوصلوا المغاربة حتى للامهات وكيدفعوا البطونات كاملين. على قبل دابا نوضت الفايلان هذا على قبل. لا نطيح عليها في العافية انا. الله يحفظك. البحر والله تنطيح فيه على قبل هذه المراة هذه. ومسكينه مسكينه بلا شعور قالت انا ما واحد الراجل. انا ما مزيانش ياك، انا طلعت ما مزيانش. لا هذاك اللي قبل ما نكتشف الكاميرا هو اللي ما مزيان. استحيل.